Hello les filles، نتمنى تكونوا بخير عليكم فين ما كنتو، فوق ما كنتو كتشوفوا هذا الفيديو. اذا هذا النهار رجعت لكم بفيديو خفيفة ظريفة وسريعة باش نوريكم ال sac ال pratique ديال كل نهار اللي كنهز. فعلا فعلا، اكيد طبعا كلنا كنبغيو نهزو هذوك السيكان الكبار الزوينين اللي كنشهاو نشريوهم وكنعمروهم بكل شيء، كنحطو فيهم vraiment حياتنا، الماريو، الكوزينه، la salle de bain، كلشي كنخشيوه فيهم. ولكن let's face it، نقولوا الامور كما هي، هادوك سيكان تيكونوا ثقال وماشي pratiques du tout. C'est vrai que pratiques لان تتلقاي فيهم كلشي، ولكن ماشي pratiques لان تيكونوا vraiment chargés وثقالين على الكتف. الا كنتي غادي تخرجي نهار كامل، غالبا ما غاديش تستعملي داكشي كله وكيبدا الكتف ديالك كيضرك. ولا كنتي غادا ديري مثلا غير une course rapide ولا تمشي تقضي شي غرض في شي ادارة ولا شي حاجه، vraiment vraiment ما كاينش علاش. ولذلك عندي واحد ال version compacte ديال الصويك اللي كنهزها كل نهار، الا كنت غادي نمشي غير نوصل ولدي المدرسة ونرجع، ولا نمشي ندير une course vite fait، ولا كيما قلت لكم عندي شي اوراق نقضيهم. هذا هو السويك اللي تنهز. Donc الا بغيتو تشوفوا هادشي بقاو معايا. الا كنتو لاحظتوا، هذا هو اللي كنت لابساه في ال look gris et marron ديال lookbook الاخر ديالي، وجاوني عليه بزاف ديال الاسئله. هاد ال sac خديته من le site Asiatique New Chic، غادي نخلي لكم الرابط ديالو لتحت. كما كتشوفوا معايا صغيور و la couleur ديالو زوينه، gris هكا و doré، فيه هاد les pompons هنا. الحاجة اللي شي شوية مديرونج يعني فيه هي ان هاد le doré ديالو كنحس به فيه ساعة غادي يكشف، ولكن يعني c'est pas grave، ماشي غالي بزاف وكنستعملو كل نهار، يعني ماشي داك ال sac ال fancy، ال sac هذا ديال الدمير ديال تماره، donc ma foi عادي، يعني ماشي مشكله. Et من الداخل vraiment تيهز pas mal، هو صغيور في الحجم ولكن vraiment تيهز الاساسيات اللي غادي نوريكم. فيه جيب هكا في الوسط وفيه جويبه في الجنب. الحاجة اللي مزيانه فيه هو انه فيه هاد الجويبه هذه على برا، تيجي فيها بزيطيم هكا اللي غالبا تندير فيه الصرف، وغالبا كندير فيهم سويرسات ديال الطوموبيل والدار باش يبقاو à portée de main. Inside lane, missing exits, glued to the pavement. Between the lines, I keep my gaze straight ahead as the last stop flies by. ندوزو دابا نوريكم بالتفصيل اشنو كاين في ال sac. No more waiting for the gun to fire. No more walking through revolving doors. I've gone around once, I don't need to go around anymore. عندي جوج ديال les téléphones، واحد قديم هو داك ال Galaxy Note، واللي كنستعمل حاليا هو ال Edge، Samsung Edge. عندي البسطام ديالي طبيعي. انا دائما وليت كناخذ، ما كناخذش دوك الطوالين، لان الا بغيت justement ندير سويك صغيور ما تيقدوش. Donc كناخذ غير هاد الصغار، عريض وزوين، ما تا هو ماشي شي ماركة اللي معروفه. خديته هنايا من عند هادوك اللي كيبيعوا داكشي ديال les sacs وال maroquinerie. Et donc vraiment هز ليا كلشي. هنا تندير les cartes ديالي، وهنا دوك les reçus والوراق المهمين، ولا كان عندي des billets مثلا ولا ديال الفلوس. وهنايا عاوتاني كيهز pas mal، هنا كندير عاوتاني غير un billet ولا جوج باش نبقى شاده الحساب ديال ال budget ديالي، ما نبقاش غير نجبدو ونلوح، ما نعرفش كل حاجة فين مشات. اي المهم التصويرات، اللعيبات ديال اللي كيكونوا في البسطام normal. عندي هاد اللعيبة اللي كندير فيها الاوراق ديال السيارة ديالي، ال permis، ال carte grise، normalement plus، ولكن انا دايرة فيها غير ال permis وال carte grise. Des fois ملي تيكونوا عندي des bons de réduction ولا حتى هما كنلوحهم هنايا. عندي paquet ديال المسكه، كنحاول ما امكن ما عمري يخطاني ال paquet ديال المسكه، لا من ال sac ولا من الطوموبيل، دائما عندي. Bon هذا des Hollywood parfum cocktail fruits. صراحة ما عجبنيش بزاف هذا، جاني ما عرفت، ما عجبنيش البارفان ديالو، لان غالبا انا تناخذ mentholé ديال ال menthe عادي جدا غير pour rafraîchir l'haleine. ما تقدرش كاع تعرف تخرج تاكل شي حاجة برا. Des fois let's face it، ونقولوا الصراحه، تنخرجوا بلا ما كنحكوا سناننا الا كنا زربانين à fond مشى الحال. Donc مسيكه في ال sac دائما pour rafraîchir l'haleine، ما فينا ما نقلبوا شي واحد. عندي هاد les cachets ديال la douleur اللي ما تيخطاونيش، les règles، الحريق ديال الراس، اي حاجه، المهم اي نوع من انواع ديال الحريق عندي les cachets ديالو. هادو Ibupradol. تقتنيش encore une fois لا في ال sac الكبير ولا في ال sac الصغير. De toutes les façons، هادشي اللي كنوريكم هذا النهار هما الضروريات اللي كيكونوا عندي لا في ال sac الكبير ولا في الصغير، ولكن ملي كنبغي la version كما قلت لكم الخفيفه، mais هادو هما اللي ما نقدرش نستغنى عليهم حتى في la version الخفيفه. Donc عندي الكريم ديال اليدين هذه ديال L'Occitane بال karité، toute simple، عاديه، ما فيها لا ريحه لا والو، غير هي الريحة ديالها واعرة et l'efficacité ديالها top top top. هذه parmi les coups de cœur ديالي ديال les crèmes ديال اليدين. ونجيو دابا للجويب الصغير اللي في الجنب اللي تنخلي فيه الحوايج اللي يبقاو مزيرين مع بعضياتهم، ما كنبغيهمش لا يتشتتوا ولا يطيحوا ليا الا حليت ال sac ولا الا بقى فمو محلول. Donc عندي Travello ديالي اللي كندير فيه ال parfum du moment، وهاد المرة دايرة فيه La Petite Robe Noire. عندي deux rouges à lèvres، كنحاول نهز minimum واحد دائما يكون عندي، لان الا كتبعوني في سناب شات تتعرفوا بلي انا ما كنخرجش غالبا maquillée الا ال rouge à lèvres. الا خرجت، soit كنخرج دايرة rouge à lèvres، soit الا خرجت ما دايرة حتى شي حاجة في الطوموبيل كندير rouge à lèvres. عندي في الطوموبيل rouge à lèvres، وفي ال sac دائما عندي يا واحد يا جوج. Et donc اللي عندي دابا واحد ديال ColourPop وهذا ديال Kylie Coco K، وال ColourPop Screenshot. Both seen through the setbacks. You can't win them all. دائما كيكون عندي ستيلو في ال sac. هاد ستيلو عزيز عليا بزاف، هداتو لي اختي، ستيلو ديال Swarovski. Donc غالبا ما كنستعملوش لان عزيز عليا باش ما يتقادريش بالزربه، لان il est juste trop beau. هنا ملي تتمشي للادارات ولا دائما كاين هذاك الستيلو اللي محطوط نتاع ال public، ولكن au cas où مشيت لشي بليصه خصني نسيني شي حاجة ولا ما كاينش stylo à portée، دائما المفروض يكون عندي stylo. But I'm proud I tried. Glad we had a dialogue. It's good to shape the mind. Et اخر حاجة عندي في ال sac ولا بدا تكون هي une mini palette اللي تكون فيها مرايه. Et donc كنت كنهز مثلا بحال هذه ديال Sleek، معروفة بزاف، اللي فيها ال bronzer، ال highlight وال blush، et c'est la Face Form Contouring and Blush Palette Light numéro 373. Donc غادي نخلي لكم خلاص les références ديال هادشي لتحت الا si ça vous intéresse. Donc هادي زوينة بزاف، كنستعملها، pratique حتى هي تكون في ال sac، sauf que لقيت بلي كنستعمل غير المراية هي براسها نيت، ما كنستعملهاش، لان هادشي خصو des pinceaux، وال pinceau ديال ال blush ماشي، enfin ماشي ال pinceau ديال ال contour ماشي هو ديال ال highlight وال blush كاع. Au pire تقدري ديري هاد الجوج ب la même، ولكن ال highlight خص يكون عنده من الاحسن pinceau بوحدو. Et donc c'est pas du tout pratique. كنستعمل المراية ولكن ما كنستعملش يعني ال palette في حد ذاتها. Et donc la palette اللي هازه انا دابا هي هذه ديال Clarins. Regardez-moi cette beauté، elle est magnifique. غادي ندير لكم خلاص ال close-up ديالها، واعرة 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 بزاف. ال packaging ديالها ça fait trop luxe، c'est de la bombe، c'est une tuerie. انا je suis amoureuse، j'ai même pas les mots، très très belle. يعني شي حاجة اللي الا خرجتيها من ال sac كتشرف quand même. Et c'est une édition limitée، هي اللي خرجوا في هذا الربيع والصيف ديال هذا العام، édition limitée، palette yeux 4 couleurs. صافي، هذا هو. De toutes les façons، كيما قلت لكم غنخلي لكم les références. Et الحاجة اللي مزيانه فيها c'est que حتى هي فيها المراية على قدها. Bon، الحجم ديالها صغيور، voilà، يعني واخا يكون ال sac صغيور par exemple بحال هذا تدخل وما تاخذش لك l'espace بزاف. المراية ديالها جاية على قد la palette، هي en même temps صغيرة ولكن كافيه، تقدري تشوفي فيها وجهك كامل اولا تشوفي مثلا عينك ولا فمك باش ديري ال retouches. Et bien sûr la palette في حد ذاتها كاين هاد اللعبة ديال l'éponge اللي غالبا ما كنستعملوهاش، ولكن le but من انك ديريها في ال sac c'est que تقدري تستعمليها برا. Donc هاد les pinceaux مثلا الا غير كنتي برا وجاتك شي حاجة على غفلة ما تقدريش كاع تعرفي، tu peux te faire un maquillage soit ديال النهار بهاد la palette soit ديال الليل، magnifique، nickel. وتقدري ديري بهاد اللعبه، يعني soyons pas très exigeantes، الا كنتي برا وجاتك داكشي على غفلة راه غتستعملي هذا وتيخدم، يعني ma foi تيخدم، c'est pas ماشي كاع لديك الدرجة لا يستعمل، sachant que شكون فينا ملي بدات الماكياج ما كانتش كتستعمل هذا؟ C'est vrai que دابا منين عرفنا les pinceaux كنفضلوا les pinceaux، mais كاملين استعملنا هذا quand même. البنات، كاينين هاد جوج ديال les couleurs اللي تيصلحوا للنهار زويونين، وكاين هاد ال marron glacé بحال هكا، وكاين هاد ال orange واعر واعر حتى هو. Et بالنسبة لل pigmentation، voilà، بالنسبة لل pigmentation rien à dire. Inside lane, missing exits, glued to the pavement. Between the lines, I keep my gaze straight ahead as the last stop flies by. Et voilà، هادشي اللي كاين في الفيديو ديال هاد النهار. نتمنى تكون عجبتكم، جاتكم خفيفة وظريفه. الا كنتو ما اشتركتوش، ما تنساوش عفاكم تضغطوا على الزر ديال الاشتراك اللي كاين لتحت. الا كنتو يلاه اشتركتوا معنا، مرحبا بكم، والا كنتو من القدام، نتوما خلاص راكم la famille. ما تنساوش كذلك تضغطوا على الزر ديال الجرس باش يبقى يوصلكم الجديد ديال les vidéos فين ما نحط شي حاجة جديده. D'ici la prochaine fois، كنقول لكم تهلاو لي فراسكم، je vous fais un milliard de bisous كما القاعده، وكنقول لكم à la vidéo الجايه. Peace. Inside lane, missing exits, glued to the pavement.